بدت الرشاقة من نوافذه كما جعلت مقاصير الشباب جنانا. طاب السرور به فكان أشعة، وحل الغرام به فكان حسانا. فمررت أقرئه التحية حينما شغلته دنيا الحب عن دنيانا، شغلته عن أملي وعطف تحيتي وعن الصحاب، فما درى نجوانا. لكن أطل الحب بعد فواتنا، فالتاع مما ساءنا وشجانا. ورأى وما هذه بأول مرة، كم ذاق شاعره الأسى ألوانا. يحيا بحرمان ويقطف غيره، حلول الجمال كأنه ما كان. ويسائل العشاق عن ألحانه، وهم الذين أبوا له الألحان. حرموه أمثلة الجمال فحاصروا أنغامه واستسهلوا الحرمان. حتى إذا افتقروا إلى أنغامه، لم تكفي لا روحا ولا أوزانا.